الو. السلام عليكم. قطع معاك. لا، ما عليكش، ما عليكش، يخليك، ما عليكش، راه عندي limité، ما عليكش، يخليك يخليك، ça va؟ Oui، مرحبا، ça va، الله يحفظك، بارك الله فيك، كي داير الامور؟ Ça va، الحمد لله. فين راك، في الدار ولا؟ انا هنا في الدار، انا نهبط دابا السوق. ايوا مزيان. داكشي اللي كنا خططنا عليه راه الامور راه غادية مزيانه concernant داكشي ديال ولكن هادشي غير المهم راه top secret كما اتفقنا. Bien sûr. داكشي ديال التزكية ديال الدائرة 2. راه مهم، صالح الديغوسي راه حكيت عليه باش غادي يتحرك شي شوية مزيان وحتى شي ناس اخرين وداكشي. دابا غير فوقاش غادي يدوز عندك واحد le noyau بعدا، واحد le noyau فيه واحد 15 ولا 20، فوقاش غيدوز عندك للدار؟ الاثنين. Le lundi؟ Le lundi ان شاء الله غادي يجيو. في l'après-midi؟ غادي يجيو، نذكروا انا نقول لك فوقاش غنصيفطهم. غادي نقول صافي وغادي يجيو وغادي يقول لك ودي حنا دابا حنا الدائرة 2، بغينا ناخذوا القرار ديالنا وجينا لعندك، الله يعطيك الصحه، الحاجة اللي كنطلبوا منك هي تعطينا التزكية وحنا غادي نعطيوها لمن بغينا. صافي مزيان. فهمتيني؟ Oui. وما تدخلش معنا في شكون، ما تدخلش معنا وما تفرض عنا حتى واحد. صافي، حنا اللي غادي واللي نفرضوا. واللي حنا اللي غادي نفرضوا عليك. صافي. J'ai compris؟ Oui، لا. باش انت عاوتاني كتخرج كبير فيها. كبير، voilà، باش كبير منها. انا اللي. لا، voilà، باش انت حيت انا راه قلت لك انا خصني عاوتاني انت تنقض مع الوجه ديالك. الدايرة قال تقول له ودي بركوا فيا الناس، ما عندي ما ندير، شنو غادي ندير؟ باش نمشي نترشح بشي ولا الاخر ما يتبعني حد. صافي مزيان. D'accord، مزيان. دابا انت غتمشي بحال الاتجاه هكا، غادي يجيو غتقول لها انت حنايا هنا جينا عندك، شنو كاين؟ انا غادي يجيو عندي يقول لي بغينا نتعشاو، نصاوب لهم العشاء ولا نصاوب لهم سميتو، ويقول لهم راه حنا جينا نتذكروا على المصير ديال الدائره. دابا الله يرضي عليك، حنا جايين نطلبوا التزكيه، ما تفرض علينا، ما تدخل فيها، حنا اللي كنزكيو وحنا اللي كنتبعوا، حنا اللي كنديروا الحمله، لا علاقة لك بالدائره 2. حنا جينا نتصوروا معك كرئيس، والله يجعل البركه. صافي، هنا كتدير المهمة ديالك وهنا كتسالى. J'ai compris؟ صافي، باش انت غدير لك شي واحد بعدا حتى مع الاخرين دوك الشابات وداك الشيء اللي سولو ودي راه ما لقيت كاين حتى دابا الا بغيت نترشح ولكن راه ما غيتبع حد، حيت هما ولا هما راه بركوا علينا بجوج، راه بركوا عليه هو، بركوا عليه، بركوا عليا انا، بركوا عليه هو، قال لنا عطي التزكيه وما ريش شغل من نعطيوها، حنا غنعطيو التزكيه. J'ai compris؟ Oui، صافي، باش حتى دوك اللي سميتو، حتى هذوك les salopards ديال سوق العدنيس باش نقطعوا عليهم حتى هما الطريق، حتى هما باش نضربوا. Voilà، انت فهمتي، باش تقطع كاع دوك les salopards كامل، تقطع الطريق وكل شيء غادي يبقى كبير فيها. انا دابا يجي يقول لي والبارح دار ما دار ودينا راه جات القبيلة عرفتي مزكي، ما عرفتش شكون غادي يزكيو فيها، عرفتي هما براسهم فيها، هما اللي غادي يعمروها. Voilà، انت عاوتاني، voilà، انت ال langage اللي غادي يكون بينك عاوتاني وبين الناس الاخرين ديالك وداك الشيء، قول لهم انا جاو عندي القبيلة قالوا لي انت ماشي شغلك، عطينا التزكية حنا المرشحين. انت ماشي شغلك، ما يمكنش انا قبيلة مجموعة نقول لهم انا رشيد اخر حاجة كانت كتطيح لي في البال هو اللي عطاو التزكية. صافي، ولا عطاو التزكية راه ما يمكنش انا نقول لا للقبيلة، حنا هما اللي كيحكموا. وانت عاوتاني قول لهم ودي انت انا ما كانش عندي رغبة كاع انا نمشي تما كاينه، ولكن راه فرضوا عليا، ما عندي ما ندير. واش نمشي بجهة اخرى ما غيتبعني حد. Voilà، اذا خدمت هكا صافي top، وغادي نفرعوا ديالهم كاملين كاع دوك القحاب اللي كانوا كيبغيو يشرقوا حتى هما غيتفرقوا. حتى صاحبك، حتى دابا داك صاحبك اللي كنهضروا عليه، حتى هو غادي ترد ليه الضربة غير بسبب مع الميت. غدا الا قال لك جيتي ولا ما جيتي، قلت لي انا ما جيت جابتني سميتو، انت جيتي بوحدك، انا جابتني القبيلة. انا عندي شرايين القبيلة، اما انت نهار انت راه انت تبعوك باللون ديالك، اما انا راه هما اللي فرضوا عليا اللون، ها القوة اللي عندي ما عندكش. Oui. Alors غير دابا حنا دابا كنسابقوا دابا غير باش حنا نفيريو نسدوا الامور اللي هذا الشيء. راه شي دابا مزاوج فيك، راه la discussion اللي كدور بيني وبينك دابا راه ما خصو يسمع حتى شي واحد، الله يرضي عليك. وراه انا لان الا خرجات غادي ناكلوا العصا انا وياك فيها، باش غادي يقولنا راه كتسلاو علينا. راه انا اللي غنوصيك على هادشي، راه انا اللي غادي نقول لك. لا لا والو، انا راه بير بير، انا راه كيسولوني دابا كيقول لي غادي نوضوا العيدي وهو النيت. نوضوا العادي وكنبغي نشوف هذاك الدائرة 2 راه الناس ديالها خدامين فيها، هما اللي غيقول لنا شكون. انا ما كنقول لكم لا العادي، ولا ديك الدائرة 2 ما غينوض فيها حتى شي واحد، انا ما نزكيش فيها كاع، خليها خاوية. هذا هو ال discours اللي كنقول انا اليوم، فهمتي؟ انا لا علاقة لي بديك الدائرة، الا تقدت تبارك الله، ما تقدتش خليها هكا صافي، وخلي الامور تمشي. غير كان خاص صالح ودوك الاخرين ما يفرشوناش من بعد. لا لا لا، هضرت انا. ما كتثق فيهم؟ لا، انا سميتو، انا الاخر ما عنديش فيه الثقة باش ما نكذبش عليك، شوية عندي الصبر ما عندي. ايوا خلي صالح، الا كان صالح ديالنا هو اللي خصو يخدم هذه القضية هذه. صافي، انا en plus انا شوية ما هضرتش معاه، انا ما هضرتش معاه بحجة انه راه عنده ديك ال formation غادي يمشي من le 9 حتى le 29 ما غاديش يكون. صافي، ولكن انا بيني وبينك ما عنديش فيه الثقه، ولكن صالح. صالح ايوا راجل كبير بعقلو. الا كان بعقلو صالح وكتثق فيه، غنقول الله يبارك عليك ابا صالح، انا هي بيناتنا العهد وبيناتنا هادشي، راه انت هو امير السر ديالنا، انا السي محمد دابا. صافي صافي، الله يسخر. فهمتي؟ قول لي انت هو امين السر ديالنا، راه ما كانش نثقوا في شي واحد ونهضروا مع هادشي الا انت. وانت جيتي لسي محمد وقال لي جيت عندي للبيرو وقلتي ليه ما قادر نسامحنا فيك لا فراشيد. اذا الامانة اللي عندك اللي قلتي بفمك هي هذه، تصلح هادشي بهذه الطريقة ديالك. صافي صافي، الله يسخر. D'accord. صافي donc. يلا خويا، يكون الخير ان شاء الله، يكون الخير. اذا من هنا الاثنين انا نعيط عليك، يجمعوا داك le noyau يجيو عندي. انا غادي نعيط عليك نقول لك فوقاش، غير ما عرفتش واش غادي نمشي عندي البنات الشباب نمشي نجيبهم، ما عرفتش باش يجيو نهار الحد ولا نهار الاثنين. انا نعيط عليك وصيفطهم ليا. صافي d'accord حتى شوف، ويجيو واحد ال noyau كبير، يجيو فيه واحد 15 واحد 20، صيفط اكثر البشر. صافي، داكشي اللي كاين باش هذا باش واحد oui. Voilà. تبان بان القبيلة راه وغادي نحاول بانهم غادي نحاول نصيفط لك واحد الخمسة ولا ستة من قرامه، واحد خمسة ولا ستة من دوار دراعو، داك ال section ديالو واحد خمسة ولا سته. المهم غادي نحاول. ولكن ما تبانش انت في الصوره، ولكن ما تبانش في الصوره، خلي انت عاوتاني ما تبانش في الصوره، انت اللي كتصيفط، attention. لا لا لا، صراحة هو اللي كيدير كلشي. Voilà، انت غير وريه شنو غيدير ورجع انت اللور، خليه يبان هما في الصوره، باش زعما انت راه ما انت ما في حتى شي حاجه، حتى جابوها هما. صافي d'accord، on fait comme ça ان شاء الله. D'accord، الله يكون على الخير، الله يحفظك. Alors شوف، اليوم التواصل اللي غادي فيه مزيان؟ لا مزيان مزيان، لا لا مزيان. واش سميتو، راه عرفتي دابا واحد القضيه، راه سمعت قبيلة واحد الهضرة راه ما غادي تهرس شوية القضية مزيان. واش داك حفيظ ابراهيم كان قالوا لي كان سكران وجا بقى كيشد الدراري تما ورضوان وضرب دوك الكراسة ديال النهضي وبقى تتغوت. مرة لا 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 لا، لا. انا جيت في لقيت سكران وخرجته من تما. كاينه، انا نقول لك، ناض رضوان جا لعندو كيقول ليه هو بيع الماتش. رضوان استفزو، قال لي انا بيع الماتش وانت شفار. فهمتي؟ بلا ما يبقى كان واش رضوان اجاب لعند علي. رضوان قال خاوتو ليه وجيت حتى عنده، خاي عليه خاي عليه شي باش الناس باعوا الماتش، وقع قالت له يوسف كيقول لي باعوا الماتش. وراه يونس راه غير قال لي يونس راه شنو غادي نطيح انا. قلت له لا، ما تدخلش ذاك المستوى، خليك انت بعيد. قال لي جاي كيتبوم علينا، لا بيع الماتش ما تبيع الماتش. Quand même الاخر قال لي انا بيع الماتش انت شفار، وتعايروا بحال هكذا. قال لي انت شفار، قلت لي بفمك اعترفتي لي، قلت لي شديت 5000 درهم من المقاول، واش انت ماشي شفار؟ واش غادي دير؟ انا علاش هذه غادي تاثر؟ لا صافي، انا حيت كيحسب لي بانه لحقاش انا المعلومة اللي عطوني ما قالوا لي راه ابراهيم سكر وجا عند رضوان كان جالس مع الدراري وبدا كيقول له الشفار راه انت هو الشفار، انت وبوشكام وكذا وهذه هذه. وقلت سميتو ربما زعما دابا حيت سمعوها الناس غادي يقولوا شوف دابا سي محمد ولا حميد ولا لحقاش دابا اش كيقولوا؟ تيقولوا راه ايت الزين راه سكروا ابراهيم تسكروه وطلقوه مشى تفرقع على رضوان. هذا هو. واش ايوا نهار السلمي سكر وجا كيعايرني انا تما، كاين شكون اللي سكرو؟ مشينا بهذه المنطقة هذه. فهمتي هادشي. نهار جا وجا كيعاير كيقول لهم الملك والشفار والزين، واش عقل ديك الهضرة؟ الزين والشفار، واش اللي سكرتو؟ خاص الناس عاوتاني تكون كتعبر. جات حاله اللي تعايرت فيها انا يوم ما دخلت، صافي بيكو عليه الدراري سكران، صافي قلبوا عليه، فهمتي؟ ولكن شنو العلاقة زعما باش هادشي باش غادي تاثر على دابا راك عرفتي دابا الفهم دابا ديال الناس، حيت دابا واحد الدراري تيقولوا حشومه عليهم، ما كانش عليهم يديروا هادشي. شي وحدين كاع تيقولوا واش هادي هي الطريقة باش غادي يديروا الحمله، واش كيفكروا عباد الله، واش كذا. راك عرفتي دابا الفهم ديال الناس دابا ديال الدريات. لا لا، ما كاين لا حمله لا زيد كاين. شوف هذاك واش ابراهيم اول فترة كيسكر ولا لا؟ ما عارفين الناس كيديروا اول فترة اللي كنسكروا، الله يهديك المهم كيسكر راه ديما مبلط. لا لا، غير حيت الدوز معاهم ويحسبوا عليا بعد الساعة علاقه. ودايوغ انا جيت لقيت تما كاين وطلعت كيسكت وشافوا فيا كنقول لي سد فمك وسكت سكت، وركبت وحيدتهم من تما. الناس هي كتهضر باش تهضر وصافي. واخا، ايوا المهم. يلا خويا اتصلوا حنا على الاتصال، يلا الله يسخر. يلا دابا اللقاء التواصلي غدا ان شاء الله مع 6. غدا ان شاء الله مع 6، صافي. يلا الله يعاونك. يلا خويا.